السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا وسهلا بكم في قناة غذاؤك علاجك. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. الحمد لله حمدا كثيرا مباركا على الطيبات والنعم التي أنعم الله علينا من حلال، ولكن يجب أن نستخدم هذه النعم المباركة باعتدال. إن تنظيم الوقت في وجبات الطعام والوصفات الرمضانية يساعد ربة المنزل أن تكون منظمة خلال هذا الشهر الفضيل، فهذا يزيدها طاقة ويعطيها وقتا كافيا لإتمام واجباتها الدينية. فمن المفضل شراء كميات ملائمة من المواد الغذائية التي تكفي لمدة أسبوع، واختيار وتحضير قائمة لتشكيلة من الأطباق والوصفات الصحية لمتعة غذاء الأسرة. ومن المفضل أيضا التركيز على طهي صنف واحد رئيسي في الوجبة الواحدة لتجنب الإسراف. هذا يسمح لربة البيت أن تتفرغ للعبادة لفترات أطول في الشهر الكريم، ولا يجعلها تقضي معظم وقتها في المطبخ، فإن الواجبات والعبادات في رمضان فرضت على النساء كما فرضت على الرجال. ولكي تساعدوا زوجاتكم وأمهاتكم وأخواتكم في إتمام واجباتهن الدينية وطاعة الله، في أن تعينهن قدر الإمكان في تنظيم وقتهن وفي إعداد الطعام والعناية بالأسرة في شهر الخير والعطاء. شكرا لمتابعتكم. من فضلكم اشتركوا في قناتي وتابعوني غدا بفيديو جديد. تقبل الله صيامكم وقيامكم.